السلام عليكم. نكملوا بالنسبه لي ريفيزيون ديالنا. كنا شفنا لي رياكسيون، يعني شفنا جوج ديال لي رياكسيون اول في الفيديو 1. غنشوفوا لا رياكسيون ديال لاسيد مالو، لا رياكسيون ديال لاسيد مالو. داكوغ، لا رياكسيون ديال لاسيد اي اش 2. باقيين دابا غنشوفوا وشفنا كذاك رياكسيون ديال لاباس اي اش 2. مزيان، هادو هما لي رياكسيون دابا اللي كنا شفنا في الاول في الفيديو 1. دابا غنشوف لا رياكسيون ديال لاسيد مع باز. لا رياكسيون ديال لاسيد مع باز خصكم تردوا بالكم جوج حوايج. لا رياكسيون ديال لاسيد مع باز خصكم تشوفوا لنا جوج حوايج. لقينا جوج ديال الحوايج مهمين. لاسيد مع باز فيها جوج ديال لي تيب ديال لي رياكسيون. صافين، فاش كنشوف لاسيد مع باز، لاسيد اي باز، كاين جوج ديال لي تيب ديال لي رياكسيون. كاين اسيد، كاين مثلا كاين ياش ميلونج ستوكيومتري وكاين ميلونج نون ستوكيومتري. صافين، اذا هنايا كيكون عندنا لي رياكتيف بجوجهم ليميتون، يعني ان 1 كتكون كتساوي لنا ان 2، وهنا ان 1 كتكون ديفيرون ان 2، يعني هنا كيكون ان رياكتيف ليميتون بوحدو، اما هنا جوج بهم كيكونوا رياكتيف ليميتون. صافين، اذا هنا هضرنا على جوج ديال لي رياكسيون، كاين اسيد باز، قلنا كاين ميلونج ستوكيومتري وكاين ميلونج نون ستوكيومتري عادي. صافي، يلا اول غنبدا ميلونج ستوكيومتري، لا رياكسيون ديال لاسيد مع باز. نشوف لا رياكسيون ديال لاسيد مع باز، غنشوفوا لو ميلونج ستوكيومتري. اذا اول حاجه غنشوفوا رياكسيون ديال لاسيد مع باز. صافي، شفنا لا رياكسيون اونتر اسيد اي باز. واخا فاش كندير لا رياكسيون اونتر اسيد اي باز، اولا عندنا واحد لا رياكسيون، شوفوا معايا، عندنا A1، عندنا واحد لاسيد A1 بلس باز بي باز 2 كيعطينا هذا، يعني اسيد كيعطينا ياش باز 1 بلس اسيد 2، يعني هذا كيكون عنده واحد لاباز ديالو وهذا كيكون عنده واحد لاسيد ديالو. صافي ولا لا؟ نقدروا نسميوها بحال هكا، مثلا شي رياكسيون بحال هكا، يعني HCOH بلس ياش NH3 شنو كيعطينا HCO موان بلس NH4 بلس. يعني نعطيو غير اكزومبل هنايا باش تفهموني شنو كنقصد. اذا هادي رياكسيون ديال من ديال لاسيد، هادي رياكسيون ديال من ديال لاسيد اي باس. غنديرو الطابلو دافونسمون ديالنا. شنو غندير هنايا؟ الطابلو دافونسمون. اذا حنا عندنا اكس تيكرا زيرو، عندنا اكس وغنخدم هنا اكس اكيليبر. صافقين، هنا عندنا ان زيرو، يعني هنا درت اولا لو تيب ديال هاد لي ميلونج. غنبدا اول حاجه ميلونج ستوكيومتري. بدينا في الميلونج كيداير لو ميلونج ستوكيومتري. لو ميلونج ستوكيومتري كيكون عندنا ان ا تيكرا ان 2، نفس لا كونتيتي دو ماتيير، بالمعنى عندهم ان زيرو غنسميها ان زيرو. صافقين، قلنا لو ميلونج كيداير ستوكيومتري، بالمعنى لو رياكتيف دو رياكتيف اليميتون. صافقين، اذا حنا عندنا ان زيرو هنايا، عندنا ان زيرو هنايا، عندنا ان زيرو، ان زيرو موان اكس موان اكس، ان زيرو موان اكس، ان زيرو موان اكس اك، ان زيرو موان اكس اك. هنا غيكون عندنا زيرو زيرو اكس اك، وهنا اكس ماكس وهنايا اكس ماكس. اولا دونك هنا عندنا لا رياكسيون، عندنا الميلونج ديالنا. داكوغ شرفه. اذا هذا هي لا رياكسيون الاولى، فاش كنهضر على لا رياكسيون الاولى. اذا هذا لو ميلونج ستوكيومتري كيكون عندنا هاد لا فورم هكا. صافي، متفقين. دابا اول حاجه كيهضر لك عليها ولا كيخدم لك بها هي لا كونستانت ديكيليبر. متفقين، كيخدم لك باش بلا كونستانت ديكيليبر.
اللي هي كا شحال كتساوي لنا ديما كتساوي لنا لو كوسيون دو رياكسيون ان ايتا ايكيليبر. مزيان اول حاجه كيهضر لك عليها هي لا كونستانت ديكيليبر، هي اللي هي كيخدم لك بها بزاف باش نعرفوا علاش. غنقول لك علاش يعني باش تعرف. بس انا غنشوف هناك كيتساوي لنا كيو ايكيليبر، يعني غنشوف لا كونسونطراسيون ديال هي لا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان في ليكيليبر فوا لا كونسونطراسيون ديال من ان اش 4 بلس في ليكيليبر او لا sur la concentration d'amine sur la concentration d'amine de HCOH l'équilibre pour la concentration d'amine de NH3 في l'équilibre او لا. دونك نورمالمون غتعطيني هكا، يمكن نكتب انا كا على واحد لا فورم بحال هكا كا كتساوي هي لا كونسونطراسيون ديال HCO في l'équilibre هكا هادي بوحدها، لا كونسونطراسيون ديال HCO في l'équilibre هادي الثانيه بوحدها. انا فرقتهم هنا عاوتاني ان اش 4 بلس هنايا سيغ هنايا ان اش 3. كتشوفوا هنايا مثلا عندنا واحد الكوبل، مثلا عندي واحد الكوبل ا وعندي كوبل دو، مثلا عطاتك كا واحد عطاتك كا ديال ندير واحد الكوبل سميتو يعني عطاتك واحد كا ديال واحد الكوبل سميتو اش سي او اش معامل مع اش سي او موان، قلت لك كتساوي هي 10 بيسونس موان بي كا واحد. متفقين؟ قلت لك اسيدي عندنا كا جوج ديال من ان اش 4 بلس علامة على ان اش 3 كتعطينا هي 10 بيسونس موان بي كا جوج. متفقين؟ 10 بيسونس موان بي كا جوج. دونك هنايا عندنا كا كتساوي لنا كيو ريكيب كتساوي لنا هاد لاكور. شوفوا معايا شنو هو، يعني فاش كنهضر على كا ديما هي لا باز اش 3 بلس على لاسيد. فاش كنهضر على كا يعني بالنسبه للكوبل 1 ولا الكوبل 2 يعني لا هضرت على يعني كا ديال الاولى كا ديال اش سي او اش سي او موان شنو غنكتب هنا. حنا ما عندناش الغرض انا بلا رياكسيون بالنسبه للكونستونط ديكيليبر لا كونستونط داسيديتي كا يعني ديما كتساوي لنا شنو هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز اللي هي اش سي او موان في ليكيليبر فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس ماشي صغير انت في الرياكسيون. شوف لي غير في الكوبل سور لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش. الا قلت لك كا ديال الكوبل ديال ان اش 4 بلس ان اش 3 شحال كيساوي هي لا كونسونطراسيون ديال ان اش 3 في ليكيليبر فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في ليكيليبر سور لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس في ليكيليبر. اذا هنا كنهضر على جوج ديال الحسيب متفقين. اذا هنايا هادي كا مثلا هادي سماها لنا كا واحد وهادي سماها لنا كا جوج. الوغ شنو كدير نتايا فاش كتشوف انت ديجا كيعطيك مثلا لا رياكسيون كي دايره لا رياكسيون ديال لاسيد اي باز لا رياكسيون اونتر اسيد اي باز. ما هي رياكسيون اونتر اسيد ايلو؟ ما هي رياكسيون اونتر باز ايلو؟ هادي لا رياكسيون اونتر اسيد اي باز. متفقين ولا لا؟ دونك هنايا فاش كيكون عاطيك بي كا واحد و بي كا جوج عرف راسك انك غتخرج بها كا صافي. متفقين على هاد الكلمه؟ عرف شنو لا صالحه لنا غالبا هذاك بي كا واحد و بي كا جوج صالحه لنا باش تخرج بها كونستونط ديكيليبر. يعني تقدر اول كيسيون غيسولك عليه تقدر ماشي كنقول ديما تقدر اول كيسيون غيسولك عليه كيقول لك ديتيرميني كا واحد و كا جوج. متفقين ولا لا؟ حنا كنشوفوها صافي واضح. كيقول لك ديتيرميني كا واحد و كا جوج. الوغ هنا كنخدم هنايا. الوغ اش كندير هنا كنجي في هاد البلاصه هادي فين هو لا باز. هادي هي لا باز بالنسبه له، هادي هي لا باز لهادي. اذا هنا كتجي كضرب في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس وهنا كتجي كضربنا في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس. حقاش اذا درت لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس خصك تقسم عليها. الوغ الا قسمت هنايا ما عنديش المشكل. متفقين؟ الوغ شنو كدير يعني ما عندكش المشكل. اذا هنايا اذا اول حاجه شكون هي هادي كا واحد. ها هي لا كا يعني قلنا هادي كا واحد. متفقين؟ سميناها كا واحد يقدر يسميها كا جوج. متفقين؟ هي اش سي او مو اش 3 بلس على اش سي او. اذا هنايا كذلك هنا كا واحد شكون غتكون هادي غتكون هي 1 سور كا جوج. متفقين؟ هي 1 سور كا جوج. دونك هنا كوم ريزومي رد بالك فاش كتكون كيفاش ديتيرميني كا اون فونكسيون دو بي كا واحد و بي كا جوج ديما سيدي عطيت التعبير ديالها خرج ليكسبرسيون ديالها
واضرب لي في اش 3 بلس وقسم عليها، لان غالبا ما كيكون عاطيك بي كا واحد و بي كا جوج صالحه لحاجه وحده. لا ياش قلنا هي باش تخرج لنا بها كا. متفقين؟ الوغ كنلقى بانك شحال كيساوي لنا كا هنا؟ كيساوي لنا هي كا واحد سور كا جوج، بالمعنى كتساوي لنا هي دي سا لا بيسونس موان بي كا واحد سور ياش دي سا لا بيسونس موان بي كا جوج. بالمعنى كا شحال كتساوي لنا في التالي؟ هي دي سا لا بيسونس بي كا جوج، هادي غطلع لنا الفوق موان بي كا واحد. صافي واضح؟ اذا هي دي سا لا بيسونس بي كا جوج موان بي كا واحد. الوغ كا كتخرج لنا بهذا الشكل هكا. صافي كا كتخرج لنا بهذا الشكل هكا. اذا هنا خرجنا كا اون فونكسيون، متفقين ولا لا؟ كا اون فونكسيون ديال كا واحد اي كا جوج. اذا هنا ولا بي كا واحد و بي كا جوج، فاش كيكون عطينا بي كا واحد و بي كا جوج كنخدمو بحال هكا. صافي واضح من هاد الكلمه هادي مزيان. اذا هادي واحد. بالنسبه للثانيه غنخدمو بالنسبه للثانيه واحد الطريقه. يعني شوفوا معايا دابا كيطلب منك مثلا بعض المرات كيكون مثلا اما كيطلب لنا كا، يعني هكا كنتعامل مع هنايا، اما كيجي هنا كيقول لك اسيدي عطيني كا اون فونكسيون د اكس اكيليبر، ولا بعض المرات كيطلب لك كا اون فونكسيون دو طون. يعني عندك جوج ديال الاحتمالات، اما كا اون فونكسيون ديال اكس اكيليبر ولا كا اون فونكسيون دو طون. داكوغ، عندك جوج ديال الاحتمالات هادي لا ثالث لها. دونك شحال كيساوي لنا كا هنايا؟ كا كتساوي لنا لي كونسونطراسيون ديال شنو هي كا؟ شحال كتساوي لنا كا هنايا؟ يعني لا باز على من يعني كتساوي لنا كا شحال هي؟ ديما كنخدم نفس القضيه. غنخدم هنا اون فونكسيون د اكس كيلو ونخرج هي الاولى. كا كنخدم نفس القضيه. دابا هنايا ديال عطاني بي كا واحد و بي كا جوج، نقدر نخرج كا اون فونكسيون د اكس كيلو. بعض المرات كيقدر يعطيني اكس كيلو. عندك احتمال اما غتخدم بي كا واحد و بي كا جوج ولا تخرج اون فونكسيون د اكس كيلو. متفقين؟ واخا كا كتساوي لنا شحال هي؟ كا شحال كتساوي لنا؟ هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز. عندنا مثلا اش سي او موان في ليكيليبر فوالا كونسونطراسيون ديال من ان اش 4 بلس في ليكيليبر. داكوغ، على لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش في ليكيليبر فوالا كونسونطراسيون ديال من ان اش 4 بلس في ان اش 3 في ليكيليبر. مزيان، غنشوف انا لا كونسونطراسيون دو شاك اسبي شيميك تما. الا قلت لك انا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان ياك في ليكيليبر، شحال كتساوي لا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان؟ عندنا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان هي نفسها لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. متفقين؟ هذا عنده نفس لا كونسونطراسيون ديال هذا بحال. مزيان، كتساوي نفسها لا كونسونطراسيون ديال اش 4 بلس اللي كتساوي لنا هي اكس اكيليبر سور في ديال من في توتال بعدا. متفقين؟ يعني فوليوم ديال توتال. مزيان، غندوز هذا الاولى. الثانيه كذلك عندنا لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش. هذا الميلونج كيداير ستوكيومتريك، بالمعنى عندهم لو ميم كونتيتي دو ماتيير. متفقين واش صرفه؟ اذا حنا عندنا اش سي او اش لا كونسونطراسيون ديالها شحال كتساوي لنا؟ هي لا كونسونطراسيون ديال من ديال ان اش 3 بحال قلنا عندهم لو ميم كونتيتي دو ماتيير حقاش لو ميلونج ستوكيومتري. هادو ديما كيما كان لو ميلونج ستوكيومتري ولا نون ستوكيومتري راه عندهم نفس كونتيتي دو ماتيير. اما هاد الجوج هادو على حسب، الا كان ميلونج ستوكيومتري عنده نفس كونسونطراسيون. متفقين؟ كتكون عنده لو ميم كونسونطراسيون. الا كان ما عندوش هذا ما كيكونش عنده لو ميم كونسونطراسيون. بالمعنى شحال كيساوي لنا؟ كنمشي لهنا شنو عندنا هنا اش سي او اش ولا ان اش 3 بحال اللي بغيتي تخدم به هو 1 0 موان اكس اكيليبر، هو 1 0 موان اكس اكيليبر سور ياش سور في. متفقين؟ اذا هاد الجوج ديما يكون سوا ميلون ستوكيومتري ديما كاين هاد لي غولاسيون ما عندكش الاشكال. دونك هناك كتساوي لنا شحال هي كا؟ يلا غنكتب هناك شحال كتساوي لنا كا. مزيان، هادي شحال كتساوي لنا؟ يعني كتساوي لنا هي اكس اكيليبر سور في. هادي شحال الاخرى الثانيه؟ هي اكس اكيليبر سور في. هادي شحال كتساوي لنا؟ هي ان 0 موان اكس اكيليبر سور في.
لا مضروبة فاش ان زيرو موان اكس ايكيليب سور في. صافي متفقين. الوغ كا شحال كيساوي لنا كا هنايا؟ كيساوي لنا في التالي هي هاد في تمشي لي مع هاد في وهاد في تمشي لي مع هاد في. باي شنو غتبقى لنا؟ هي اكس ايكيليب او كاري سور ياش ان زيرو موان اكس ايكيليب تو او كاري. دونك انا لقيت كا اون فونكسيون د اكس ايكيليب. الا كان عندي لو ميلونج ستوكيومتري، الا كان عندي لو ميلونج كيداير ستوكيومتري ما تحمقراش كاع، قلب عندنا راه غتخرج لنا بهادي. الا قال لك كا اون فونكسيون اكس ايكيليب غتخرج لي هادي، ولا سوا كان عطيني اكس ايكيليب في لي دوني ولا عرفت كيفاش نخرج اكس ايكيليب راه صافي باين. صافي واضحه. اذا حنا عندنا لو ميلونج كيداير ستوكيومتري. دابا الا بغينا كا اون فونكسيون دو طون، الا بغيت نخرج كا اون فونكسيون دو طون ديجا خصك تكون خرجتي هادي. بالمعنى غنخدم كا كتساوي ني، يعني خصك تخرج لنا اون فونكسيون د اكس ايكيليب باش تسهل عليك. انا كنصحك باش تسهل عليك كا غتخدم لي هادي هي اكس ايكيليب او كاري سور ان زيرو موان اكس ايكيليب لكل او كاري. اذا خرجها لي اون فونكسيون د اكس ايكيليب عاد تخدم هذا عقل عليها. اهم حاجه الا بغيت كا اون فونكسيون دو طو ديما خرج كا اون فونكسيون د اكس ايكيليب عاد قلب ليه على اون فونكسيون دو طو. هذه هي الطريق ديال هذه. صافي باش تسهل عليك. اذا هنايا كنعرف بان طو شحال كيساوي لنا طو؟ طو كيساوي لنا هي اكس ايكيليب سور اكس ماكس. لا طو شحال كيساوي لنا هي اكس ايكيليب سور اكس ماكس. الوغ الا بغيت اكس ايكيليب شحال كتساوي لنا؟ هي طو فو اكس ماكس. لا مزيان هي طو فو اكس ماكس. لو ميلونج كي داير شرفه لو ميلونج ستوكيومتريك. المهم منكملهاش هنا. ستوكيومتري بالمعنى لو دو رياكتيف انيميتون شنو يكون عندي؟ ان زيرو موان اكس ماكس شحال كيساوي لنا زيرو. الوغ اكس ماكس كيساوي لنا ان زيرو. متفقين؟ دونك اكس ايكيليب شحال كيساوي لنا؟ اكس ايكيليب في التالي كيساوي لنا هي طو فوا ان زيرو. غنجي نعوض هادشي هنايا. شنو غتبقى لنا كا؟ شحال كتساوي لنا كا؟ هي طو فوا ان زيرو تو او كاري سور ياش ان زيرو موان طو فوا ان زيرو تو او كاري. دوك كا شحال كيساوي لنا كا؟ هي طو او كاري فوا ان زيرو او كاري. الا فاكتوريزيت بان زيرو نخرجها برا، ولكن رد بالك لهاد الاو كاري هذا عندك تغلط لي فيه. الوغ الا خرجت ان زيرو تصبح لنا ان زيرو او كاري فاكتور دو ان موان طو تو او كاري. تمشي لنا ان زيرو مع ان زيرو كتصبح لنا في التالي كا شحال هي طو او كاري سور ان موان طو تو او كاري. لان هاد الميلونج كيداير شرفه ميلونج ستوكيومتريك. كا كتخرج لنا اون فونكسيون عمرها ما غتبدل لنا. الا بغيت كا اون فونكسيون دو طو غتخرج لنا هكا. صافي الا بغيت كا فوق هنا غتخرج لنا بهذا التعبير. صافي اذا حنا لقينا من هنا مازال كنهضر على ميلونج ستوكيومتري وغنكمل. صافي واضح. اذا خرجنا ثلاثه الحوايج بالنسبه لكا. كا خرجت لي بحال هكا كونستون ديكيليبر خرجت لي بحال هكا، يعني 3 غولاسيون ديالها. متفقين؟ كا شحال خرجت لنا؟ يعني في لو ميلونج ستوكيومتري كا غتخرج بحال هكا اما اون فونكسيون ديال كا ان، يعني مثلا خرجت لنا كا واحد سور كا جوج. خرجت لنا هي دي سا لا بيسونس بي كا جوج ناقص بي كا واحد. وتقدر تبدلنا، يعني تقدر تكون تبدلنا. متفقين ولا لا؟ مزيان. خلي هذا هنايا بالاحسن. خلي هذا من الطرف الاخر فوق واحده اخرى. قلنا هنايا كا، قلنا كا كتساوي لنا هي جوج الحوايج يمكن خرجت لنا بزاف ديال المهم ثلاثه ديال لي غولاسيون. اما كا واحد ولا كا جوج، اما دي سا لا بيسونس بي كا جوج موان بي كا واحد. مزيان. اذا هذه بالنسبه الاولى كا اون فونكسيون د اكس ايكيليب شحال خرجت لنا؟ هذا لو ميلونج مازال في لو ميلونج ستوكيومتري وكنزيد ناكد عليها. اذا اكس ايكيليب او كاري سور ياش ان زيرو موان اكس ايكيليب تو او كاري. ولا كا كتساوي لنا شحال هي؟ طو فوا ياش او كاري سور ان موان طو تو او كاري. اذا ثلاثه الحالات اللي خرجت لنا كا في لو ميلونج ستوكيومتري. بعض المرات كيطلب لي طو اون فونكسيون دو كا، بعض المرات كيطلب لي اما طو اون فونكسيون دو كا. يقدر يقول لي مثلا يخرج لي اكس ايكيليب اون فونكسيون دو كا، يعني العكس اكس ايكيليب اون فونكسيون دو كا. ولا كيطلب مني مثلا طو اون فونكسيون دو كا. متفقين؟ يعني كيطلب لنا يعني وحده في هاد الجوج. يعني نورمالمون باش نخدم خصها ديجا نكون خرجت كا اون فونكسيون د اكس ايكيليب. متفقين؟ يعني ضروري نكون خرجت كا اون فونكسيون د اكس ايكيليب، يعني نكون خرجت هادي ولا خرجت هادي بالنسبه لهادي ولا هادي بالنسبه لهادي. مثلا حنا عندنا كا كنعرفوها هي اكس ايكيليبر او كاري
sur 1 0 moins x équilibre تو au carré. وهناك قلنا شحال كتساوي لنا هي تو au carré sur ياش 1 moins تو au carré. مزيان دوك هنا شنو غندير؟ شنو غندير الشرح؟ إذا هنا شنو غندير الشرح؟ إذا هنا شنو غندير؟ إذا كان شحال كتساوي لنا كا هنايا؟ إذا هنا باش نحيد هذا أو كاري وهذا أو كاري، بغيت نقلب على كا، اش كندير؟ كندخل لاغاسين على كا، لحقاش غندير أو كاري هنا وغندير أو كاري. دونك هنا غتبقى لنا هي إكس إكيليبر سوغ ياش إن زيرو موان إكس إكيليبر، ولا لا؟ دونك هنا مشى للأو كاري. هنا غنضرب هذا في هذا كيساوي لنا هذا، يعني بحال كنقول جوج الأطراف كيساوي لنا لو برودوي ديال لا سيميتري ولا معرفتش كيتسمى، متفقين ديال الإكستريميتي. إذا هنا جذر كا فواش هنا ان زيرو موان إكس إكيليبر كيساوي لنا شحال هي إكس إكيليبر، ولا لا؟ دونك جذر كا فواش فوا ان زيرو موان جذر كا فواش فوا إكس إكيليبر. إلا جبت هاد إكس إكيليبر هنا شنو تعطينا؟ موان إكس إكيليبر شحال كيساوي لنا؟ شي كامل كيساوي لنا زيرو. دونك هنا جذر كا فواش فوا ان زيرو موان إكس إكيليبر غاسين ديال يعني هنا فاكتوريز هنا عندي إكس إكيليبر، هاد إكس إكيليبر هنا فاش نشرط راه جبت واحد الإكس إكيليبر هنايا بقات لنا كلشي زيرو. دونك هنا غنفاكتوريزي موان إكس إكيليبر فاكتور ديال من ديال لا غاسين دو كا بلس ان، وهادشي كيساوي لنا زيرو. دونك نجيب هادي لهنايا شنو غتصبح لنا؟ إكس إكيليبر فاكتور ديال من لا غاسين دو كا بلس ان إيت إيكال هنا مثلا بقات لنا موان، غنجيب هاديك لهنا هي موان لا غاسين دو كا فوا ان زيرو، عندي موان وموان هنا تبقى لنا بلس وهادي بلس صافي. إذا هنايا إكس إكيليبر شحال غتساوي لنا في التالي؟ هي لا غاسين دو كا فوا ان زيرو sur la racine de k plus 1. D'accord? Et la racine de k fois 1, 0 sur la racine de k plus 1. Et on a خرج d'abord يعني k en x équilibre en fonction de k. ديما عرف بأن لو ميلون ستوكيومتريك كيخرجوا لنا بحال هكا. لو ميلون ستوكيومتريك ما عمره ما غيتبدل ليه هاد القيم هادو صافي؟ يلا اسمع معايا. دابا هنا عندنا لو ميلونج كيدير ستوكيومتريك داكوغ؟ حنا عندنا كا كتساوي لنا هي تو او كاري سور 1 موان تو او كاري. كذلك الا بغيت دابا تو اون فونكسيون دو كا يعني نفس الخدمه بالنسبه لهذا. دونك هنا باش غنحيد انايا هاد الاو كاري هنايا شنو كندير هنايا؟ اذا هنا عاوتاني كذلك ندخل لا غاسين دو كا. لا غاسين دو كا شنو غتدخل؟ تولي لنا غير تو سور 1 موان تو. مزيان عاوتاني هذا في هذا يعني لا غاسين دو كا فاكتور 1 موان تو ايت ايكال تو. نشر هنايا ونجيب هذا لهنا. اذا شنو غتعطينا؟ لا غاسين دو كا فوا 1 هي لا غاسين دو كا موا لا غاسين دو كا فوا طو، وهادي نجيبها لهنا تولي لنا موان طو ايتيكال زيرو. دونك هنايا غنفاكتوريزي باش غنفاكتوريزي بطو. اذا لا غاسين دو كا موان طو فاكتوريزي موان طو فاكتور دو غاسين دو كا بلس 1 هادشي كامل كيساوينا زيرو. دونك نجيب هادي لهنايا. اذا ولا نجيب هادي لهنايا شحال تبقى لنا؟ moins ton facteur de la racine de k plus 1 est égal à moins la racine de k. متفقين؟ هنايا الموا غتولي لنا مع الموا بلس صافي. دونك تو شحال غتساوي لنا تو؟ هي لا غاسين دو كا سور ياش لا غاسين دو كا بلس 1. متفقين؟ اذا هنا خرج دابا كا اون فونكسيون. يعني اولا الا بغيت نخرج تو اون فونكسيون دو كا تقدر كا كون تحسبها اون فونكسيون دو كا عطاني بي كا ا واحد و بي كا ا جوج من بعد يعني لا فالور ديالها كنبقى خدام بها صافي. دونك هنا واحد الحاجه باش نعرف انا لو مينوم شوفوا معايا فوقاش كنعرف بان يعني فوقاش كنعرف واحد الحاجه مهمه جدا. فوقاش كنعرف بان لا رياكسيون اي توتال. فوقاش كنعرف لا رياكسيون اي توتال؟ هذا السؤال مهم جدا. لا رياكسيون توتال فوقاش كيكون عندنا لا رياكسيون توتال وفوقاش كتكون عندي رياكسيون ليميتي. قلنا فوقاش كتكون عندنا رياكسيون توتال و رياكسيون ليميتي يعني على حسب. متفقين؟ فوقاش كتكون عندنا رياكسيون توتال و رياكسيون ليميتي كنقولوا على حسب. يعني لي كونديسيون هنايا اللي غيكون عندنا هنا فوقاش كتكون رياكسيون توتال كنعرفوها بما طو ايتيكال هادي واحد. وكاين واحد الحاجه اخرى زيدها في بالك هي خاصها تكون كبر من 10 لا بيسونس 4. متفقين؟ الا لقيتي بعض المرات ما كيعطيكش طو، بعض المرات كتكون كيقول لك يعني كالكولي كا يعني ديتيرميني لا فالور دو كا ومن بعد كيقول لك اسيدي كونكلور. متفقين؟ يعني بالمعنى فاش كيقول لك كونكلور بالمعنى راه كيقول لك واش رياكسيون اي توتال ولا ليميتي.
إلا لقيتي لنا ك يعني كبر من 10 على بيسونس 4 تعرفها بأنها كي دايرة غير توتال. هنا طو كيفاش كتكون هنا مثلا كي داير هنا طو كتكون هي انفيريور ا 1 متفقين. هي ديجا راه بوزيتيف ولكن خصها تكون انفيريور ا 1 يعني صغيرة على 1 متفقين. الوغ هنا كذلك هناك خصها تكون انفيريور ا 10 على بيسونس 4. إلا لقيتي ك انفيريور ا 10 على بيسونس 4 تعرفها بأن لا رياكسيون إليميتي. دونك هنا كنهضر على لا رياكسيون توتال ولا لا رياكسيون ليميتي. واخا بقينا مازال في لا رياكسيون مازال حنا في لا رياكسيون اسيدو بازيك ميلونج ستوكيومتري. دونك هنا كنا شفنا اكس كي شحال كتساوي لنا. لقينا بان اكس كي شحال كتساوي لنا هي لا راسين دو كا فوا 1 0 سور لا راسين دو كا بلس 1. ولقينا طو شحال كتساوي لنا طو اللي هي اكس كي سور اكس ماكس اللي لقيتها ميم سي هي لا راسين دو كا سور ياش لا راسين دو كا بلس 1. اذا لا بغيت نخرجها بلا راسين دو كا صافي واضحه هاد الكلمه. دابا الا مشينا بواحد اللعبه زوينه شنو هي بغيت انا البي اش مثلا في لو ميلونج كي داير لو ميلونج ستوكيومتري بغيتي تحسب لي بي اش شويه قاصحه عليك. اذا غالبا كيكون مثلا عطاك كا 1 و كا 2. دابا انا بغيت نحسب البي كا يعني مثلا اون ديدوير يعني بغيت البي اش اون فونكسيون ديال من دو بي كا 1 هادشي كامل هي الميلونج ستوكيومتريك يعني ميلونج ستوكيومتريك بي اش اون فونكسيون ديال من دو بي كا 1 et PKA2. مزيان كنعرفو بي اش اون فونكسيون دو PKA1 et PKA2. شنو غيكون عندي شوفو معايا. كنعرفو KA1 كتساوي لنا لا كونسونطراسيون ديال HCO موان في ليكيليبر فوا لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس ليكيليبر ولا لا sur la concentration ديال HCO في ليكيليبر. داكوغ إلا شفنا KA2 شحال تكون عندنا KA2 هي la concentration de NH3 في l'équilibre fois la concentration de H3 plus l'équilibre oh là là sur la concentration de NH4 plus في l'équilibre oh là là. مزيان إلا قبضت الصرفة حنا كنعرف بأن ديجا بأن la concentration de HCO- d'après le tableau d'avancement شحال لقيناها في l'équilibre كتساوي لنا la concentration de NH4 plus في l'équilibre. و لا كونسونطراسيون ديال HCOH ليكيليبر لقيناها كتساوي لنا هي لا كونسونطراسيون ديال NH3 مزيان دابخي لو طابلو دافونسمون كنا شفنا قبيله ياك هادشي اللي كنا شفناه ها هما هادي كتساوي لنا هادي كتساوي لنا اكس كي بشكل طال وهادي كتساوي لنا ان 0 موان اكس كي. داكوغ اذا هنا شنو غندير الا بغيت نخرج في بي اش من فونكسيون دو بي كا 1 و بي كا 2 شنو كيكون عندي غتقبط لنا كا 1 وضرب لنا في كا 2 مزيان كا 1 فوا كا 2 كا 1 شحال هي كا 1 هي هادشي اللي كاين. اذا هنا غنقبط هي اش سي او موان في ليكيليبر فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس ليكيليبر متفقين على لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش في ليكيليبر اولا لا نضرب فاش غنضربها يعني في كا 2 يعني شحال هي كا 2 هي هادشي كامل شحال هي لا كونسونطراسيون ديال ان اش 3 في ليكيليبر اولا لا ولا ان اش 4 بلس عفوا في ليكيليبر متفقين نضرب في اولا ان اش 3 في ليكيليبر سي تري بيان فوا لا كونسونطراسيون ان اش 3 متفقين فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس ليكيليبر على لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس في ليكيليبر مزيان. هنا كنعرف بان لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش كتكون عندها لا ميم كونسونطراسيون ديال ان اش 3 كونسونطراسيون اش سي او موان عندها لا ميم كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. دونك هنايا كا 1 فوا كا 2 شحال كتساوي لنا هي لا كونسونطراسيون تبقى لنا اش 3 بلس و اش 3 بلس اذا تعطينا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس دونك هنايا عندنا كا 1 فوا كا 2 كتساوي لنا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس اكيليبر او كاري. دونك شنو غندير هنايا اذا كا 1 فوا كا 2 اللي كتساوي لنا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس او كاري. اذا هنايا هادي شكون هي دي سا لا بيسونس موان بي كا 1 فوا دي سا لا بيسونس هنا فوا دي سا لا بيسونس موان بي كا 2 اولا لا كتساوي لنا هي دي سا لا بيسونس موان بي اش سور 2 لا بيسونس 2 ياك كنعرفوا ان هادي شحال تبقى لنا هي دي سا لا بيسونس موان بي كا 1 موان بي كا 2 اولا لا مزيان لان قلنا
يعني فاش كيكون عندنا ا على بويسونس ان يعني كيما كتعرفوا يعني لي غولاسيون ديال لي بويسونس ا على بويسونس ان فوا ا على بويسونس ام هي ا على بويسونس ان بلس ام يعني فاش كيكون عندنا لو ميم باز صافي. اذا هنايا كيكون مثلا عندنا شي كيساوي لنا هي 10 على بويسونس موان جوج ديال بي اش داكوغ. باش نحيد انا 10 على بويسونس كندخل لوغاريتم ديسيمال. اذا لوغاريتم ديسيمال ديال 10 على بويسونس موان بي كا واحد موان بي كا جوج كتساوي لنا شحال هي اللوغاريتم ديسيمال ديال 10 على بويسونس موان دو بي اش. دونك شنو كتبقى لنا هنايا؟ دونك الوغ شنو كتبقى لنا هنايا؟ كتبقى لنا هي موان بي كا واحد لان اللوغاريتم غيمشي لنا مع 10 بقات لنا موان بي كا واحد موان بي كا جوج كيساوي لنا هي موان دو بي اش. الوغ كنلقى الموان غتمشي لنا مع هادي تولي لنا كلشي بلوس. الوغ البي اش شحال كتساوي لنا هي 1 سور 2 فوا بي كا واحد بلوس بي كا جوج. اذا هذا لا كان عندي لو ميلونج كي داير ستوكيومتريك متفقين. اذا هنايا كنا شفنا الحالات اللي يقدروا يكون لنا في لو ميلونج ستوكيومتريك. داكوغ دابا غنشوف لو ميلونج كي داير نون ستوكيومتريك عادي نفس لا رياكسيون غير هو دابا الحاله لو ميلونج كي داير نون ستوكيومتريك صافي متفقين. اذا حنا شفنا الحالات. اذا هنا شنو شفنا في لو ميلونج ستوكيومتريك؟ شفنا كا لقيناها كتساوي لنا شحال هي كا. اذا هنا تقدر تلقى كا كتساوي لنا 10 على بويسونس موان بي كا واحد ياش ولا سمحوا لي قلنا كا تقدر لقيناها ياش كا واحد سور كا جوج ولا العكس على حسب شنو كاين ولا 10 على بويسونس موان بي كا ياش موان بي كا ولا بلوس بي كا جوج موان بي كا واحد زيد ولا تلقى اون فونكسيون اكس ايكيليب اكس او كاري سور ياش 1 0 سور اكس ايكيليب ليكول او كاري ولا تلقى طو او كاري سور 1 موان طو لي طو او كاري. هادي بالنسبه لك. بالنسبه لاكس ايكيليب تقدر تلقى اكس ايكيليب شحال كيساوي لنا اكس ايكيليب تقدر تلقى هي كا لا راسين دو كا فوا 1 0 سور لا راسين دو كا بلس 1. بالنسبه لطو نقدر نلقاو شحال كيساوي لنا طو هنايا طو نقدر نلقاوها كتساوي لنا شحال هي راسين دو كا سور ياش راسين دو كا بلس 1. والبي اش لقيناها شحال بغينا لقينا البي اش لقيناها هي 1 سور 2 فوا بي كا واحد بلوس ياش بي كا جوج. اذا هذه بالنسبه لي غولاسيون اللي لقينا في لو ميلونج ستوكيومتري. دابا غنشوف لو ميلونج نون ستوكيومتري. دابا لا رياكسيون ديال لاصيد معلوم. دابا غنشوفو لو ميلونج كي داير نون ستوكيومتري. اذا لو ميلونج نون ستوكيومتري شنو غيكون عندنا؟ لو ميلونج نون ستوكيومتري شنو غيكون عندنا؟ لو ميلونج ستوكيومتري اذا لو ميلونج نون ستوكيومتري غيكون عندنا بحال هكا. متفقين؟ لو ميلونج نون ستوكيومتري غيكون عندنا بحال هكا. شنو غيكون عندنا لو ميلونج نون ستوكيومتري؟ بحال هذا اللي درنا لاسيد ندير نفس لا رياكسيون. اذا مثلا شنو غيكون عندي HCOH بلس NH3 كيعطينا شنو يعطينا HCO موان بلس NH4 بلس. ياك ندير هنا واحد الطابلو دافونسمون ديالنا. ندير واحد الطابلو دافونسمون شوف واحد الطابلو دافونسمون ديالنا على هاد الشكل هكا. الوغ هنا شنو اكس تيكال زيرو اكس ايكيليب متفقين. هنايا ان واحد وهذا ان جوج. لو ميلونج نون ستوكيومتري بالمعنى ان ان لا ديفيرون ان دو متفقين. ان ان ديفيرون ان دو. يلا سيرو معايا. دونك هنا عندنا ان ان موان اكس ان دو موان اكس ان ان موان اكس ايكيليبر ان دو موان اكس ايكيليبر متفقين. هذا زيرو زيرو اكس ايكيليبر اكس ايكيليبر تا هو لا ميم حاجه. الا بغا نخدم من بكا يعني لا كونستونط ديكيليبر. الا بغينا نخدمو بكا لا كونستونط ديكيليبر شنو غيقولنا في لا كونستونط ديكيليبر؟ اذا كا قلنا لا كونستونط ديكيليبر
نفس القضيه، يعني بعض المرات كيعطينا بي كا واحد و بي كا جوج، يعني فقط غير باش نعاود. كا قلنا هي كيو ار ايكيليبر. شحال كتساوي لنا كيو ار ايكيليبر؟ هي لا كونسونطراسيون ديال من ديال اش سي او موان فوا لا كونسونطراسيون ديال من ديال ان اش 4 بلس صافي سور اش لا كونسونطراسيون ديال من ديال اش سي او اش سور فوا اش لا كونسونطراسيون ديال ان اش 3. اذا كا شحال كيساوي لنا؟ اذا هنايا كنفرق انا هاد الجوج هادو، يعني كيعطيك بي كا واحد و بي كا جوج. مثلا اش سي او موان في ليكيليبر سور اش لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش في ليكيليبر نضرب في لا كونسونطراسيون ديال من ديال ان اش 4 بلس في ليكيليبر سور اش لا كونسونطراسيون ديال من ان اش 3 في ليكيليبر. دونك شنو غندير هنايا صافا؟ كنجي هنايا كنضرب هنا في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس، يعني كنشوف فين هي لا باز هي هادي وكنشوف لا باز هي هادي في لا كونسونطراسيون. الا طلب مني اون فونكسيون دو بي كا واحد و بي كا جوج صافي، يعني هو شنو طالب مني؟ ماشي صافي وريتك صافي تبقى فيما جيتي ضربتي وصل حالك، لا. اذا شكون هي هادي مثلا غنسميها كا واحد، وشكون هي هادي اللي جاني ان سور كا جوج، بالمعنى كا حتى هي كنلقاها هي كا واحد سور كا جوج، اللي هي شحال كنلقاها؟ لقينا هي كا واحد على كا جوج، هي كنلقاها دي سا لا بيسونس موان بي كا واحد سور ياش دي سا لا بيسونس موان بي كا جوج. اذا كا شحال كتساوي لنا؟ هي دي سا لا بيسونس بي كا جوج موان بي كا واحد. متفقين؟ اذا هضرنا على كا هنا، اذا هذيك بتي ريفيزيون كنهضر على كا كتساوي لنا دي سا لا بيسونس. اذا هنا كيفاش كنتعامل مع اي حاجه؟ متفقين؟ اذا الكا لقيتها اون فونكسيون دو بي كا واحد، بغيت كا اون فونكسيون دو اكس ايكيليبر، بغيت كا اون فونكسيون دو اكس ايكيليبر ميم سي بحال اللي درنا قبيل، بغيت كا اون فونكسيون دو اكس ايكيليبر. اذا شنو غندير؟ نفسها كنخدم هذه العاديه، نخدم هذه العاديه. اذا شنو كتعطيني هنايا؟ اذا هنا كا شحال كتساوي لنا؟ كا اون فونكسيون ديال اكس ايكيليبر شنو غنلقى؟ كا كتساوي لنا ميمسي، يعني نفس هاد لا غولاسيون هادي غنخدمها. فاش كنكون كيعطيني بي كا ديما كنعاود، فاش كيكون كيعطينا بي كا واحد و بي كا جوج غير باش نخرج لا كونستونط ديكيليبر كا، صافي غير باش كنخرجها بحال هكا، يعني هادي كنلقاها بحال هكا. كيقدر هو مثلا في لا رياكسيون ديال لا باز مالو غالبا يقدر يخدم لي على كا، يعني اول حاجه طلبها منك هي كا وكتخدم بها. اذا هنايا لا كونسونطراسيون ديال من ديال اش سي او موان فوا لا كونسونطراسيون ديال من ان اش 3 مع ان اش 4 بلس سور اش لا كونسونطراسيون ديال من ديال اش سي او اش فوا لا كونسونطراسيون ديال ان اش 3. دونك هنا كا شحال كتساوي لنا؟ كا شحال كتساوي لنا كا هنايا؟ دونك هنا كا كتساوي لنا واحد الحاجه مهمه، كا كتساوي لنا لا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان فوا لا كونسونطراسيون ان اش 4 بلس. عندنا كون هنا واخا كنمشي كنقلب على كل واحد فيهم شحال هو. اول لا كونسونطراسيون ديال اش سي او موان قلت لكم ديما لي برودوي كيكون عندهم لو ميم كونسونطراسيون، مابقاش عندهم لو ميم فاكتور ستوكيومتريك، هنا واحد وهنا واحد. فوقاش ما كيكونش عندهم نفس الكونسونطراسيون الا ما عندوش لو ميم فاكتور ستوكيومتريك، هذاك المعامل اللي مضروب فيهم عندهم بحال ما عندناش المشكل. اذا شحال كتساوي لنا؟ هي اكس ايكيليبر سور في توتال اولا لا. هنايا كنهضر لا كونسونطراسيون ديال اش سي او اش، هنا لا كونسونطراسيون اش سي او اش راه ما عندهاش بحال هادي، هذا يعني نورمالمون عنده لا كونتي دو ماتيير ديالو ديفيرون هذا. دونك هذا شكون هو؟ ان واحد ناقص اكس ايكيليبر سور في توتال. متفقين ولا خصنا تكون عندنا كونسونطراسيون ديال من ان اش 3 ها هو. باش كنهضر على اش سي او اش كنقبط هادي كنقسم على في توتال، وهادي كنقبط على هادي كنقسم على في توتال. دونك هنايا ان جوج موان اكس ايكيليبر سور اش في توتال. دونك هنا كا شحال كيساوي لنا؟ كا هي لا كونسونطراسيون ديال من ديال اش سي او اش. متفقين؟ هنا كتساوي لنا هي اكس ايكيليبر سور في توتال فوا اكس ايكيليبر، غنعوض كل وحده بديالها.
هادي كتساوي لنا اكس كيف سور في توتال، وهادي كتساوي لنا اكس كيف سور في توتال. الثانية شحال كتساوي لنا هي ان واحد موان اكس كيليبر سور في توتال، كتساوي لنا كذلك موان ان جوج موان اكس كيليبر سور في توتال. متفقين؟ اذا هنا في توتال غتمشي لنا مع في توتال، في توتال مشات باي باي. الوغ كا شحال كيساوي لنا صافا هي اكس كيليبر ياش او كاري سور ياش ان واحد موان اكس كيليبر فاكتور ديال من ديال ان دو موان اكس كيليبر. دونك هادي لا بغيت كا اون فونكسيون ديال اكس كيليبر. متفقين؟ دابا لا بغيت هنا كا اون فونكسيون ديال اكس كيليبر. اذا بالنسبه هنايا في لو ميلونج كي داير ستوكيومتري كنلقى جوج ديال لي غولاسيون بالنسبه لك، هادي الاولى وهادي الثانيه صافي. اذا هادو هما لي جوج لي غولاسيون. بعض المرات يقدر يطلب لك واحد الحاجه يقول لك اسيدي عطيني اكس كي عطيني ديتيرميني اكس كيليبر، ديتيرمينياج ديتيرميناسيون اكس كيليبر، ولا كتكون كتحتاج تا ديجا اكس كيليبر. مثلا فاش كون كنديتيرميني اكس طو مثلا اللي كتساوي لنا اكس كيليبر سور اكس ماكس وانت محتاج ديجا طو، اذا اولا خصك تقلب محتاج ديجا اكس كيليبر، اذا خصك تقلب لنا على اكس كيليبر. شنو تقلب لنا ديجا على اكس كيليبر صافي مفهوم هاد القضيه. اذا اكس كيليبر هنايا شحال كتساوي لنا اكس كيليبر؟ شوفوا معايا هنا فاش كيكون لو ميلونج ستوكيومتريك باش تخرج لنا اكس كيليبر اون فونكسيون دو كا غتعرف بان عندك واحد ليكواسيون دو دوزيام دوغري. شنو غتعرف؟ بان عندك واحد ليكواسيون دو دوزيام دوغري. متفق؟ اذا اولا عندنا كا خرجت لنا شحال هي كا هي اكس كيليبر ياش او كاري سور ياش ان واحد موان اكس كيليبر فاكتور دو ان دو موان اكس كيليبر. دونك هنايا كا غنجيب هادشي كامل نضربو في هادي، هي كا مضروبه في ان ان موان اكس كيليبر فاكتور دو ان دو موان اكس كيليبر ايت ايكال اكس كيليبر او كاري. يلا نبدا نشر هنايا. غنبدا نشر كا فوا ان ان. متفقين؟ هاهي كا فوا ان ان فوا ان دو، هاهي كنضرب هذا في هذا في هذا، هذا الاول يعني كنبدا الاول هذا في هذا في هذا، هاهي كا فوا ان ان فوا ان دو هذا الاول. زيد الثاني كا فوا ان ان فوا اكس كيليبر. متفقين؟ هذه الثانيه يعني كا فوا ان ان فوا اكس كيليبر، اذا كا فوا ان ان فوا اكس كيليبر. مزيان. دابا غندوز للثانيه. عندنا كا فوا اش فوا اكس اكيليبر فوا ان دو. متفقين؟ كا فوا اكس اكيليبر فوا ان دو. مزيان. اذا ها هي كا، اذا تعطينا هي كا ناقص كا فوا ان دو فوا اكس اكيليبر. مزيان. عاوتاني غندوز للثالثه يعني كا فوا اكس اكيليبر فوا اش فوا اكس اكيليبر. مزيان. شنو تعطينا هي موان كا فوا موان اكس كيليبر فوا موان اكس كيليبر تعطينا بلوس اكس كيليبر او كاري. اذا ممكن نجيب واحد اللعبه هنايا نجيب ياش اكس كيليبر او كاري هنايا تعطينا موان اكس كيليبر او كاري ايت ايكال زيرو. عندنا هذا اللي فيها الاكس كيليبر يعني الاو كاري ها هي. متفقين؟ اذا عندنا هنايا كا موان زا يعني هذا غنفاكتوريزي باكس كيليبر او كاري هي كا موان زا اكس كيليبر او كاري. مزيان. سير معايا زيد هي موان هنا يمكن لي نفاكتوريزي باكس كيليبر هنايا ويمكن لي نفاكتوريزي حتى بالكا. اذا لا فاكتوريزي بموان كا شنو نضربها فوا في ان ان ها هي نضربها في ان دو ها هي وعاوتاني فاكتوريزي باكس كيليبر. متفقين؟ يعني فاكتوريزي بجوج حوايج كا و اكس كيليبر. هنا الموان هي الموان هي الموان عندي هنايا والموان عندي هنايا مضروبه في ان ان بلس ان دو. بقات لنا هادي هي بلس كا فوا ان ان فوا ان دو غير بحال اللي رتبتهم ايكال زيرو. دونك تعطيوني على شكل يعني شي فونكسيون مثلا اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري على شكل ا اكس ايكيليبر او كاري. شكون هذا بي فوا اكس ايكيليبر بلوس ياش هذا سي ايت ايكال زيرو. دونك هذه ايكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك هاد ليكواسيون دو دوزيام دوغري باش كنخرجها في دلتا. دلتا كتخرج لنا هي بي او كاري موان ياش 4 فوا ا فوا سي. ا ديجا شكون هي ا هي كا موان زا. بي شكون هي كا فوا ان ان بلس ان دو. و سي شكون هي كا فوا ان ان فوا ان دو. اذا دلتا كتساوي لنا هي بي او كاري موان 4 ا سي. دونك هنا اكس ايكيليبر ان شحال هي اكس ايكيليبر ان؟ متفقين؟ اكس ايكيليبر ان شحال غتساوي لنا؟ دونك هنا اما كنلقى جوج ديال الحالات، اما سوا دلتا كبر من زيرو اما سوا دلتا ايت ايكال زيرو. متفقين؟ عندنا جوج حالات.
بالنسبه لهذه كيكون عندنا جوج ديال لي سوليسيون. اكس ايكيليبر شحال غيساوي لنا؟ هي بي او كار، هي بي، اسمحوا لي ماشي بي او كار، هي بي. حقاش علاش تقول لي ماشي موان بي؟ حقاش عندي هنا الموان، متفقين؟ عندي هنا الموان، اذا كنكتب موان بي هي بي، موان راسين دو دلتا سور ياش 2 ا. وكاين اكس ايكيليبر 2 شحال غتساوي لنا؟ هي بي بلوس لا راسين دو دلتا سور 2 ا. اذا اما كتحسب اما كتحطهم ارقام وكتحسب عادي، ولا كتحسب دير حسب الارقام احسن لك، متفقين؟ وديما خصنا اكس ايكيليبر خصها تكون انفيريور اي تيغال اكس ماكس، يعني ما غتعدلناش اكس ماكس باش يكون عندي واحد لا سوليسيون ريزونابل، متفقين؟ وكاين هاد الحاله هادي اكس ايكيليبر يعني كتكون عندنا اون سوليسيون اللي هي بي سور 2 ا، حقاش هنا عندنا ديجا موان، متفقين؟ هنا بالنسبه شفنا لي رياكسيون يعني اونتر ياش لاسيد اي باز. بقاتنا اخر حاجه هي لا رياكسيون دو دوزاج، متفقين؟ بقاتنا لا رياكسيون دو دوزاج وغنشوفوا ان شاء الله شنو فيها ان شاء الله باذن الله.